يا محمود، يا محمود، يا محمود، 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 يا محمود. يا مرة، يا مرة، الله حق الله، يا محمود هذا ساعة. أوف. من هو هذا الذي بيفعل لي الزامل في هذا الوقت؟ من هو؟ هذا باين الكهرباء طافية. يا محمود! مالك يا مزعج؟ أزعجتنا من صباح الصبح، يوم إجازة يشتي واحد يرقد، مالك؟ يا رجال والله انك قومنا حارب ولا رضيت تقوم، يا ساتر والنوم فوقك. يا ساتر وثقالة الدم الذي فوقك، ما تشتي؟ اشتي الميكروفون حقك، اشتغل به اليوم عارف، عارف بس اليوم. ها، وهذا ما زد قطعش. ها؟ ايوه، بيني وبينك المسجلة حق الدباب خاربه، والمهندس ما يصلحها الا غدوه. وما دخل المسجلة في الميكروفون؟ ما كان قصدك ما بتخالك ان انا بصيح بصوتي طول اليوم؟ ها، انا من اربط اشغل المسجل واربط الميكروفون عرض المسجل وهو يشتغل من نفسه. هذا كان موضوع قديم يا حبيبي. يعني والناس يجننوا، ها؟ ما انا صوتي شجي مغرم، بيني وبينك يسمعوا صوتي الجهال ويرقدوا على طول. اكيد ما بش معاهم اذان. خلاص خلاص، احنا والهدال، خلاص ادخل ادي الميكروفون. يا ساتر والرفاس. ها، بس ما بش بين بطاريات. يا ساتر والبخل يا ساتر، وعادك تشتيني اشتري بطاريات؟ سهل، انت مأجور، وبعد اذا عادك متقصي على البطاريات، اول ما ترجعه خذ بطارياتك، ما هي؟ طيب طيب، انا شاسير ادور محل اشتري بطاريات. في 60 داهية. ما هو؟ اقصد في 60 سلامة. بس اسمع، رجاء رجاء، لا كنت تبدأ جولتك الصباحية من هانا. ايوه. مفهوم؟ مفهوم. خلاص، خاطرك، مع السلامة. مع السلامة. الله يهمك. البيض، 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 وباه، والله البيض لا أقوم أكسر فوق راسك. البيض يا صاحب البيض، يا صاحب البيض، يا صاحب. البيض. يا حبيب الرجال، صاحب البيض الرجال، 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 يا عظيم الرجال، صاحب البيض الرجال. يا عظيم الرجاء، صاحب البيض جاء. ايش ارقد يا خبري؟ صاحب البيض، صاحب البيض. الطبق البيض ب300 ريال يا نعمة. الطبق البيض ب300 ريال يا نعمة. يا نعمة. يا عظيم الفرج، من يشتي البيض خرج. خارجي لك، خارجي لك، ابشر، والله ما قصر. الطبق البيض ب300 ريال يا نعمة، يا عظيم الفرج، من يشتي البيض خرج، من يشتي البيض خرج يا نعمة. يا نعمة، الطبق البيض 300 ريال يا عظيم الفرج، من يشتي البيض خرج، وانا خرجت لك من العيون. لحظة. انزل انزل انزل، طفي الباص، طفي الباص، انزل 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 انزل. ما بك؟ انزل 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 انزل. وانت معاه؟ ما انا ما اعرفش. ها ها. ها محمد. محمد توقع معك. ها. اهلا وسهلا. ايوه جاهز. جي جي جي. اهلا وسهلا. لحظة لحظة يا طويل العمر، لحظة. ما فعلت؟ لحظة، ولا شيء، ولا فعلت شيء، ولا فعلت حاجة. تمام؟ ايوه. ولا فعلت حاجة. لا بس صلي على رسول الله. اللهم صل وسلم عليه. من معي؟ من معي؟ هتلر. ولا كلام. ايوه. تعال انا ارويك. تشغلوا عباد الله. لحظة، لحظة، ابعد من تحت رجلي. ايوه. ايوه. ايوه، خر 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 خر. ستقع لك لفه. ها. تمام. ايوه. صيح صيح صيح. البيض البيض. البيض البيض. البيض البيض. البيض البيض. بس. يا عماد، انا قلت انقع. ها، ولا عاد كلام. خلينا نقص الله يا اخي، الله يرحم والديك. كلها قصة الله. لا. هاي. اسكه. صيح. البيض البيض. البيض البيض. يا نعمة، من يشتي البيض خرج. خليك ذي. انجا انجا انجا. اوه اوه. لحظة. يا نعمة، الطبق البيض ب50 ريال. يا حراجة يا رواجة، البيض البيض. يا نعمة، ب50 ريال، ب50 ريال، والله ما تلقوه. ها، بس يلا جر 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 قبل ما ينفك. طبق بيض، طبق بيض، كامل الدسم، كامل البروتينات. ها، تفضل. جر جر، طبق بيض. ايوه، خلاص، يكفي يكفي. الحاصل الحاصل. هات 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 هات. هاتوا بزلط. ايوه. هاتوا. لحظة لحظة لحظة. ب50 ريال. يا نعمة، يا حرام. الطبق البيض بزلط بزلط. يلا. لحظة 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 لحظة. الطبق البيض ب50 ريال. خلاص خلاص خلاص، يلا خلاص. القوني غدوة هانا في نفس البقعة. الله يفتح عليكم. لحظة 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 لحظة. يلا يلا يا ولدي، يلا يا ولدي قبل ما نغلق الدكان. ها. ناقص واحد أمانة. ناقص واحد. هنا هنا، تفضل. الله يفتح عليك. ها ها، يا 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 يا، ارجع ولا بس الله يفتح عليك. لحظة يا خبرة، لحظة لحظة. البيض البيض البيض.